السلام عليكم البنات، بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم واحد la commande وصلتني من SHEIN باش تستافدوا حتى نتوما وتشوفوا الجودة ديال كل حاجة واش تقدر تعجبكم ولا لا. حتى بغيتو ديروا la commande تكونوا عارفين شنو خاصكم وتكونوا واخدين فكرة. اذا بغيتو شي حاجة من هادشي اللي غادي نوريكم تكونوا واخدين عليه فكرة واش مزيان ولا ما مزيانش. غادي نبدا معكم اول حاجة. كاين هادو كيديروا غير شي 20 درهم واقيلا كاملين الثمن ديالهم. المهم بزاف ديال les articles هنايا. كاين هاد اللعبة، كاين هاد الضفيرات، كاين هاد ال pochette هادي ال iPhone. التسويق واعر، بغيت نشاركو معكم، واعر بزاف زوين. هذا ديرو واقيلا شي 100 درهم، المهم 10 اورو. المهم بغات البنات demander راه نقدر ن demander لها وتوصل لها حتى لدارها. كاين هذا ديال الطابليط، التسويق ديال الطابليط هو زوين، كيجي مغلف من الداخل مبرة، حتى هو صراحة زوين بزاف. كاين هاد ال complet ديال واحد الوليد عنده تنظن 10 سنين، صراحة هو زوين. هادو البنات الناس اللي demandاو دابا راهم تيوجدوا للعيد ان شاء الله، العيد الصغير ان شاء الله بحال توصل لهم على 9. المهم غادي نصيفط لهم ان شاء الله في هاد السيمانة. كاين هاد البنيته هي شرياها للعيد، شرياها لها ماماها للعيد. هاد اللبيسه، هاد الكبيبط هكا، شوفوا كيفاش جاي les motifs ديالو مع هاد السريول هكا. هانتوما هذا حتى هو نوريتو لكم. هادو غنشارك معكم الاخرين. كاين هاد ال ensemble هذا ديال الصوف، هانتوما مع البونطالون ديالو كيجي large، حتى هو صراحة زوين. هادي taille L تنظن، taille L. كاين هاد البيجامه هي راه بوردو مغلوق غير كتبان حمراء مع التصوير. كاين هاد البيجامه هادي بسروال بال carreaux، هي حتى هي كتجي زوينة الصراحة في اللبسه، قيصها كتجي زوينة في اللبسه. كاين هاد السريولات ديال الجين ها هما. كاين حتى هذا، هادو taille L كلهم taille L. كاين هاد الكطمه ديال الوليدات، الاولاد الوليدات تبارك الله، دا عزري عمرو 18 عام تقريبا. ها نتوما شنو السريول ديالها كي داير. كاين حتى هاد l'ensemble هذا تا هو صوفه، ها هو مع السريول ديالو، تا هو كيجي زوين صراحة في اللبسه وسخيخن، وال qualité ديال الصوفه زوينة بزاف، ننصحكم تاخذوا هذا. كاين هادو شورطات، المهم كيجيو 4 في ال pack، صراحة باردين زوينين. كاين هاد البيجامه حتى كتجي زوينة في اللبسه، هما كتجي طويلة، كتجي خطيرة الصراحة مع هاد الدونطيل اللي فيها، كتطلع العروسة نفيسة، حتى الواحد يلبسها في الدار راسو يفرح براسو، زوينة المبره ديالها زوينة الصراحة. ما كتجيش طويلة حتى الارض ولكن كتجي بحال الشكل ديال الكسيوه. كاين هاد ال correcteur هذا ديال تحت العين حتى هو زوين الصراحة، ها هو. البنات اللي بغات تطلب شي حاجة تواصلي معايا، راني كندير التوصيل حتى المغرب ان شاء الله. اي حاجة بغيتوها مشي انا وفي مده قصيرة. كاينه هادي حتى هي كتجي زوينة في اللبسه، فيها الدونتيل الكميمات وفيها حتى هنا حتى هنا الدونتيل، صراحة هي انيقه وزوينه بزاف. المهم البنات نتمنى يعجبكم هادشي اللي وريتكم. دابا نوض نجمع هاد الشيء هاد الرباله هادي باش نصيفط للناس حويجاتها ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم الفيديو تكونوا استفدتوا منه. مع السلامة.